عقلوا على هذا الفيديو، خليوها عندكم، خليوها عندكم، حيت غادي نديو كاس العالم. غادي نديوه، غادي نديوه. اخباركم؟ غادي يتعاود الماتش ديال فرنسا مع المنتخب المغربي، غادي يتعاود ان شاء الله نهار الاثنين. نهار الاثنين غادي يتعاود الماتش ديال فرنسا او المنتخب المغربي، حيث راه زربوا علينا ذاك النهار، داروا لنا القلب، راه كاينه الخشونه، راه كاينه الخشونه، راه باين القلب، راه ما كاينش كاع اللعب، ما كايناش الكره كاع ذاك النهار، فهمتي؟ تذكروا كلامي جيدا وقولوا من بعد قالها تمسمالي. لا تستغربوا إذا صدر قرار محكمة الطاس بشأن المباراة النهائية لكأس العالم، لا تستغربوا، تذكروا كلامي جيدا. إلى المغرب، العاصمة الرباط، وهذه الاحتفالات. كنا بكري نركضوا بكري. ديما حنا اللي حلموا، حلم حلم حلم. ثم قال ماذا؟ وانا متاكد ان شاء الله هذا الفريق الوطني المغربي ما غيطولش ويفوز بكاس العالم كما فازوا بها اقل من 20. ان شاء الله بربي واحد 50 سنه هكاك. مسكين راه على راسه حسن يبكي. كاين هي مسكين والله. وهنيئا الفريق الوطني. دابا السيد الوزير مرحبا. 3-0، دابا خصنا 4-0 في المقابله المقبله ان شاء الله. أسود الأطلس، وينو اليمق، وينو أمرابط، وينو زلزالي، وينو الملك ديالنا اللي ينفع فيها المليك، اللي ينفع فيها الفلوس، هذاك ربي. كنتوقع finale المغرب ارجنتين والمغرب يدي الكاس. 2026 وانا كنقولها والكاميرا وريكورديو هذا الشيء اللي كنقول لك، المغرب غياخذ كاس العالم 2026. انا كنقولها دابا في الكاميرا، المغرب غيربح كاس العالم 2026. المهم كمل. بحال هكا داير، يعني comme ça ال prononciation ديالو مشى، يعني بحال قلتي حرف. في هذا العام المغرب هو اللي غادي يدي كاس العالم، اقسم بالله هذا العام تنهزوه، والله العالي العظيم تنهزوه. الا ما هزيناش اما نتسماوش، انا كنقولها لكم. واشرف حكيمي هو اللي غادي يهزو. وشوف، وغادي ترجعوا لهذا الفيديو وغتقولوا لي الفقيه والله تا عندك الحق، فعلا هذا العام غنهزوه. هايلي خويا هحشم. الحمد لله انا مغربي. علاش؟ هذا خلينا منا، راني نهضر معاك، نهضر معاك انسان تكبير. احشم احشم، سمعت؟ خليني نبغيك، لا نهضر معاك انت، انا هذا ما نعرف الزبق هذا، انا نهضر معاك تنعرفك. احشم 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 خويا، روح روح. والله تبقى فيه الحال، اش نبغيو كورة صح، حشومات غنتبرد انا يا خويا، نبقى نعوم ولا بطولة لا منتخب لا صحة لا تعليم، فين بغيتونا نمشيو فيه؟ البحر. وكانت من هنا نقدروا نقطع لدابا الصبليون غنقطع خويا الياس. لا اله الا الله، صندالتي ما عجبيناش، حشومه عليهم والله الا حشومه عليهم. سي المغاربه مبروك علينا الربح وعاش الملك وديما مغرب، ومبروك علينا. وما باقي لنا والو، باقي لنا جوله واحده، جوله ماتش واحد وغنديو كاس العالم. ديما مغرب وعاش الملك. الارجنتين وهاد 2026 حنا ما كسبناش المغرب، ولكن غادي نكسبوا المغرب. انا عطاوني السيلو دابا غنكسب المغرب، هي المرشحه ان شاء الله لكاس العالم 2026 بدون عاطفة. تنهضر معاك صاحبي، تنهضر معاك، راك عندك، شوف ما تخلعوش اصاحبي، ما عمركم تخلعوا، راه عندك لعابه والاخوان، والله يرحم، والله يرحم لك، والله يرحم لكم الوالدين. واش ما ضربناش البرازيل؟ واش حنا ما ربحناش هاد البرازيل؟ واش حنا ما ربحناش البرازيل؟ ياك ربحناها وصافي سالينا. اليوم ان شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يعطيك الصحة مسيو الوالد. النتيجة انا قلت 1-1 غتصرف ضربه جزاء تالق ياسين بونو. انا غادي ندير لهم، ندير 3-1 لينا. 3-1، انا كنقول 2-0 للمنتخب المغربي ان شاء الله. ان شاء الله. انا كنتحدى هاد فرنسا، كنتحدى هاد فرنسا، حيت عندي الثقة في الاسود. اليوم غيجيبوها، حيت حنا عندنا السبوعه تبارك الله عليهم، عندنا السبوعه، ماشي عندنا غير مبابي، ماشي عندنا فرنسا لاعب واحد، حنا عندنا بزاف وثقه فيهم. وكنتحداكم الا ما كانتش اليوم 3-0، انا هاد الشعر هذا اللي كتشوفوا، هاد الزنينطات هادو غنحيدهم، اقسم بالله تيتحيدوا هاد الزنينطات هادو اللي كتشوفهم. الا ما حيدتهمش دخلوا عندي ال live كتبوا لي انتينا ماشي دودو ستار العالمية. يلا. وباغا اختي غنغوت. ويك ويك عباد الله، ويك ويك. عرفتي زعما صافي انا قلبي كان غادي يسكت ليا وحق الله. الله يخليها سلعه، الله يخليها سلعه، بابا المجاورين. تفو تفو. اللي مرضني انا اليوم هو ديشامب جرب كاع les choix الضعاف ديالو، جربهم contre نا حنا. حيت هذا الماتش اليوم اكتشفنا قلنا عليه بان وقلنا لك هو اضعف ماتش لعبنا في تاريخ كاس العالم، واخا هذا راه دور متقدم، فهمتيني اش بغيت نقول؟ فرنسا لا زالت فرنسا مستمرة ولا زالت الخطأ. الله، في هذا المكان محاولة قائمة، التسديدة، الله، فرنسا تقتل. ما كاين لا منتخب لا والو، بنادم جايب منتخب اللي تلعب به، حنا جايبين تشليله، ديما غنبقاو نحلموا، هذا منتخب. ترى عنده الحق، واش حنا غنبقاو غنحلموا؟ ديما غنبقاو غنحلموا. وعطيوني الكاس نهزو بديا. لا ما تشوفها تقوم القيامة كاع. ممتاز، يخرج الكرة، خرج كرة ابراهيم، قاتل يا ابراهيم، لا داعي للمجال وثغرة. مشى. اخرج اخرج اخرج، ما تشوفش وراك، اخرج اخرج اخرج. اسود الاطلس سافطين الدراري، اجي ومازال ماتشات، والله يا جل عمك واسي اسمع، وراه مازال ماتشات، الله يرحم والديك. الو الو وجاري مالو من عام شرلو وما داوالو، يا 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 دابا دابا والجارة معذبة 50 سنة مازال تستنى، يا يا يا. الجواري شفيتوني، بغا نهديكم كاس، هيا هيا صفقوا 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 صفقوا، هاكو كاس. هذا ما تدوخش. هيا. كما شفتوا خاوتي، كان هذا هو الفيديو لنهار اليوم. ما تنساوش تشاركونا بارائكم وتعليقاتكم، وديروا like واشتراك للقناة إذا عجبكم الفيديو. طبعا نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.